يرتقي لحجم التحديات ويطور من مسائله وادواته. انا ما بقولش يطور، انا بقول بس يرجع لسنه الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني ما بقولش يطور ولا حاجه. هو الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني انا كراجل الدكتوراه بتاعتي في التدريب معايا حضرتك والتربيه. العلماء الغرب لما يقول لي في 12 طريقه تدريب، انا اقول له الرسول صلى الله عليه وسلم عنده 30 طريقه تدريب. اللهم صل وسلم وبارك على كل سيدنا اللي احنا محمد. بنقوله بس عايزين نرجع لرسول الله صلى الله عليه وسلم في التربيه. هترتقي قدراتنا في التربيه وفي تعزيز وبناء القيم عند عارف انا الابناء. استفدت منك فايدة عظيمة جدا، وهي زي ما قال الشاعر: وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. أبوك عودك على شيء، والله لو كل المجتمع فاسد انت هتفضل على القيم اللي تركها وزرعها فيك أبوك وأمك، لأن هي دي التربية وهي دي منظومة زرع القيم. تعالوا مع بعض ناخد فاصل نلتقط فيه الأنفاس ثم نواصل، ابقوا معنا. انا عايز اعمل الإسلام مع الأستاذ الدكتور إبراهيم الديب. والحقيقة يعني أنا عاوز أقول لكم بمنتهى الصراحة، أقسم لكم بالله العلي العظيم إن هذه من أهم الحلقات التي حضرتها في حياتي، لأنه فعلا إحنا أخيرا حددنا البوصلة وأين نتجه لتربية الأبناء وتنشئة الجيل وحماية أبنائنا. كل واحد فينا يعني فعلا زي ما قال القرآن: وليخشى الذين لو تركوا. أنا عاوز أقول لكم على حاجة. طبعا في الفاصل يعني جالي اتصال من جامعة مصر للعلوم والتكنولوجيا، عاوزين يعملوا محاضرات للأمة والأباء والأمهات علشان نقدر ان احنا بمشيئة الله سبحانه وتعالى الدكتور إبراهيم يحاضر فيها مباشرة مع الجمهور في كيفية تربية الأبناء وتنشئة منظومة القيم أو صناعة المرصد القيمي في المجتمع حول الهوية، حول القيم، حول التربية. هذه الحلقات أو المحاضرات سوف تكون في جامعة مصر للعلوم والتكنولوجيا بالسادس من أكتوبر بجوار دار الفؤاد إن شاء الله بإذن الله. بس هنحدد مع بعض إن شاء الله لو الدكتور حسب الظروف بتاعته المواعيد هذه المحاضرات اللي هتكون متاحة للسادة المشاهدين. انه وهذه المحاضرات مجانيه مجانا تطوعا منه جزاه الله الف خير، وتكون مفتوحه ومتاحه للجمهور الكريم. فبمشيئه الله سبحانه وتعالى اول ما يتم التحديد الموعد هبلغكم بيه علشان من شاء ان يحضر هذه المحاضرات اللي في غايه الاهميه والضروره. الدكتور ابراهيم الديب الحقيقه وقف معنا عند نقطه هامه، وهذه النقطة هي أن الأبناء ليسوا مسؤولون عما حدث عندهم من انحدار في بعض القيم. لا، السبب في هذا المربي. المشكلة عند المربي. المربي لو ملى الكوباية زي كوباية اللبن كده اللي كان بيشرحها لنا في الخريطة اللي اتقدمت قدام مننا في الشريحة، كنا هنكتشف انه لو طلع الولد من بيته وهو ممتلئ بالقيم، ممتلئ بالمثل، ممتلئ بالمبادئ، ممتلئ بالاخلاقيات، لا مجتمع هيأثر فيه ولا مجتمع هيتسبب في فساد اخلاقه مهما كانت ضغوط المجتمع ده. علشان كده يا ريت نبطل تعليق اخطائنا في تربية ابنائنا على شماعة المجتمع والظروف والكلام ده. فالحاصل ان احنا دلوقتي لازم نبص لنفسينا ازاي بنربي ابنائنا وكيف نربي وننشئ ابنائنا على القيم وعلى المبادئ. اتفضل يا دكتور. احنا هنبدأ من قول ربنا تبارك وتعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. وأول الأمانة أمانة الرسالة، ثم يعني الأمانات متعددة، ولكن يعني في الأولوية بعد أمانة الرسالة اللي هي تربية الأبناء وحسن إعدادهم. نعم. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. نعم. طيب، جميع الآباء يتمنون تربية أبنائهم أفضل تربية ممكنة، ولكن السؤال بقى هو هنا الآباء دايما ننشغل الناس بإيه؟ إن إحنا حديثنا يتوقف عند نقطة اللي هي أهمية القيم، أهمية الأخلاق وفضلها عند الله تبارك وتعالى. ذلك فقط ده اسمه تثقيف أو اسمه توعية. لكن قضية التربية اللي هي كيف، يعني كيف، يعني دي يعني لم نجاوب عليها. يعني كيف أبني في ابن قيمة الصدق، قيمة العفة، قيمة الطهارة، قيمة كذا. هذا ما نفتقده وما نسعى إن شاء الله إلى بنائه. طيب، سر الافتقاد فينا أنا أقول لحضراتكم ان احنا نفتقد في مجتمعاتنا في ظل الحقبة الماضية للاهتمام بقضية التربية، ولا نمتلك أسس ومهارات وأدوات التربية إلا عند القليل اللي هم درسوا في كلية التربية أو اللي التحقوا بالمساجد أو بالعمل الإسلامي أو ما شابه ذلك. فإحنا محتاجين نعزز ونمكن لثقافة التربية. أنا أقول لحضرتك حاجة عجيبة جدا. يعني كيف تنهض الأمم؟ أنا هضرب مثال بأعدائنا.
يعني انا لما اشوف ميزانيه، يعني اقول لك متوسط ميزانيه الاسره الاسرائيليه من 10 الى 12% منها بينفق على عمليه التعليم والتدريب. ده في اسرائيل. يعني المواطن الاسرائيلي او الاب والام الاسرائيليه بيصرفوا من 10 ل 12% من دخلهم على دماغهم. معلش خلوني سامحوني يعني، بس ده حقيقه. مش على الكيف يعني. لا، على دماغه، على تربيه ابنائه. معلش سامحوني اعزائي المشاهدين، للاسف الشديد انا اشوف ممكن اب وام يشتري لابنه كوتشي ب 200 جنيه و300 جنيه، لكن ما يوديهوش دوره يتعلم فيها حاجه. معلش سامحوني، لكن ده واقع، انا بوصف واقع. انت بتتكلم صح. النقطه الاخرى، يعني ازاي يكون بيت ما فيش فيه، ازاي اب وام ما يقراوش تربيه؟ ازاي في اسرائيل حضرتك قول لي المعلومه مره ثانيه. من 10 ل 12% بينفق من ميزانيه الاسره، تنفق على عمليه التربيه والاعداد والتاهيل. يجيب لابنه مثلا وسائل تعليميه. ان هو بيعمل ايه؟ اولا ان الاب والام نفسهم بيروحوا يتدربوا ويتاهلوا لعمليه التربيه، الاب والام نفسهم يعني عشان يبقى قادر على عمليه التربيه. النقطه الثانيه ما هو ده برضه كلام في منتهى الاهميه. لما تكتشف ان المواطن الاسرائيلي اللي قدر ان هو يطور الطيارات اللي بينتجها الغرب، الطيارات بدون طيار، واللي استطاع ان هو يتعاون مع شركه بوينج ويعدل على الطيارات اللي جايه من امريكا، ده سببه ايه؟ سببه انه الجيل دوت تنشئه اباء صرفوا ودفعوا فلوس في اعطاء الدورات اللازمه للابن وفي تعليم الابناء العلوم الكافيه. وهو نفسه ما لا يتم الواجب الا به فهو واجب طبعا. اذا كان الاب والام، يعني احنا حصيلتنا التربويه هي ايه؟ اللي انا خدناه من ابائنا وامهاتنا، كلام جميل جدا وجزاهم الله خيرا، لكن هذه الحصيله التربويه كانت تكفي في العصر السابق ايام ما كانت التحديات التربويه محدوده جدا. اما الان والتحديات جسام وتحديات متعدده، فالاب والام محتاجين ان هم عمليه تدريب وتاهيل مستمر حتى يتمكن من تربيه ابنائه. بالاضافه الى ان هو يعني زي ما هتودي الاولاد يصيفوا جميل جدا، بس خلي الاولاد اديهم روحوا ياخدوا دوره، يعني ياخدوا دوره في مركز، ياخدوا دوره في مسجد، ياخدوا دوره في معهد، بحيث ان الاولاد يتم تاهيلهم حتى لتحديات المستقبل. حضرتك احنا عايزين نتكلم على نقطه بقى مهمه جدا، عايزين نجاوب على سؤال كيف. كيف نربي ابنائنا؟ دي حاجتين. اول حاجه ان انا لازم يكون عندي خطه تربويه، يعني انا متصور ابني عايز ابني فيه، يعني متصور ابني يكون ايه، ومن ثم احدد مجموعه القيم اللي هتوصلني لهذا المستهدف. انا اقول لحضرتك حاجه، لو انا مستهدف ابني يطلع بطل في السباحه، هروح ادربه على كره القدم؟ لا، اكيد اروح ادربه في نادي السباحه. عايزه يطلع بطل في كره القدم، طب اديه كره قدم. عايزه يطلع في مجال البحث العلمي، هوديه ياخد بحث علمي. طيب انا لازم اتصور شخصيه ابني انا عاوزه يكون ايه. فحضراتكم لو جبنا الصوره رقم 12، انا متصور فيها الانسان اللي احنا محتاجين له في مرحله البناء والنهضه القادمه، يعني انا مسميه انسان النهضه. احنا محتاجين شاب. تعالوا اعزائي المشاهدين مع بعض، عايزين شاب يكون مفكر، دماغه شغاله، عقله شغال، عنده قدره على التفكير وانتاج الافكار، يكون طموح، يكون انسان متواصل مع جميع فئات المجتمع، منفتح ومتواصل ومبادر، يكون انسان اجتماعي. ان هو يكون انسان عامل، يعني بيحب العمل والانتاج، ان هو يكون منتج، يعني مش عامل فقط، لا، عامل ومنتج، ويكون انسان متميز في المجتمع. على سبيل المثال مثل هذه الشخصيه لو تصورناها هعمل ايه؟ ندخل على الشريحه رقم 13. انا عندي مخرج مستهدف. حضراتكم لو بصينا هي دي منظومه القيم. يعني ايه منظومه القيم؟ انا عندي المخرج المستهدف اللي انا عايزه، حددته بالمواصفات، حطيته. كلمة المخرج المستهدف يعني قصدك المنتج اللي انا مستهدفه، اللي هو الابن اللي انا اتمنى اشوفه عندي يعني انا بربي ابني في اولى اعدادي، وانا استهدفه كمان 3 سنين يبقى على هذا الشكل. فبعمل له خطه تربويه على مدار ال3 سنين دول. يعني انا المستهدف انا واضح عندي، التارجت بتاعي واضح. فبعمل ايه؟ انا عندي قيم من القران كتيره جدا، عندنا 600 قيمه في القران الكريم، لكن ترتيب القران الكريم مش جاي ترتيب تربوي. انا بقى عندي خطه تربويه، اقوم اخد من القران القيم اللي انا عاوزها واصفها عندي وارتبها اولويات. ودي لما يكون في مجال تدريب ولا في تفاصيل بنقول اليتها بتتم ازاي. المهم انا بجمع مجموعه من القيم، هي دي اللي بتوصلني للمنتج النهائي اللي انا عاوزه. هذه القيم لما انا ابنيها، يعني تقصد ان القران بيعطي مجموعة من القيم مرة واحدة، قيم تربوية وقيم دينية وقيم عقدية وقيم خلقية في نفس الوقت، علشان كده القرآن بيمزجهم ببعض. إنما لو أنت عاوز تستخلص القيم التربوية بس من القرآن بتعمل نفس الخريطة اللي حضرتك وضحتها لنا، الخريطة رقم 13. إن المخرج دي اسمها منظومة القيم. المخرج المستهدف دوت اللي هو المنتج اللي أنت عاوزه أو الابن اللي أنت عاوز تربيه. لازم يكون عنده قيم التفوق، العمل،
العفة، الجمال، الوفاء، المدخلات الانضباط.